بكري كانت l'incendie فيها circulation. Donc خلاص. Donc ولات circulation تجي مليح. هي تريسكي تاع انا قرن مانيش نعقب من كان الطرام يعقب هنا. L'électricité. بكري راح يكري. جبل ما يريتي. واش رشيد قضيت شغالك؟ هذا خير شوية، حطوش ماشي حاجة، البارح المطر. ها؟ هربوا خافوا. ها هو البوم يخدموا فيه قد بالحملاوي. ايه. وهذا البون هذا منين جاي وين رايح؟ هذا يدي للجامع. هذا دوك يعقب فوق واد الحراش. يروح منا فوق الرايات، يعقب على الرايات. باين الرايات. Route الوطنية عليه. وبعد يزيد يترافيرسي واد الحراش. يعقب عز السطاج تاع الحراش اللي SMMC قدامه. يلحق حتى السطاج تاع ال SMMC. ومن بعد من ثم كاينه الطريق تدي الجامع. الجامع تاع الجديد هذاك. وهذا شوف الناس كي تحقر. هذا خدمة ال algérien. هذا. Considéré تخدم. وال bâtiment هذا كيف يندبوا ماشي راح لا صراحة ما قاسوش خلاص هكذا. دوك يعاود يهبط، دوك يهبط يولي مع الطريق هذه. دوك يعاود يهبط. هنا كبروا ال virage. كبروا ال virage دوك يعاود يدور ويهبط لتحت. نشوف كانت بكري تاع les ordures هنا. هذا le pont à voussoirs. ها؟ Pont à voussoirs يعيطوا Le pont؟ Pont à voussoirs. Les voussoirs هادو c'est des éléments يفيكسيو. بعد يطيح هنا في الطرف. وهاد الديار هذا normalement يترازاو كاع واقع. الفراك تاعك لقيتها هنايا نشري بها ال journal. مازال سؤال فراك ال journal. ها؟ مازال سؤال فراك. ايه تاع الفراك هذاك تاع الفراك تاع les mots croisés sudoku هذا ما كاين زوج اللي نشريهم. وكيما نلقاش واحد نشري تاع 2000 فرنك تاع الشروق. وهذه هنايا البناية هذه هي بناية تاع وزارة الشؤون الدينية. هذا البناية البيضاء هنا ministère تاع les affaires religieuses. Les affaires étrangères. انا واحد العام كنت في les premiers temps واحد كتب في ال dossier تاع les ministère des affaires étrangères، كتب ال ministère des affaires étranges. ما قلطش فيها فايس. يسمعوك نتاع ministère des affaires étrangères في اوروبا. رحت قبالة ماشي زينة، خدمة زينة. انا الفصل هنا بالك فمعليش انا حبسو غير على جال الفول الاربعة. وهذا علاه منا ومنا واش كاين؟ ترام تراموي هذا تراموي. اسمو كانت في شركة رومار. صدمتو كوليل. ايه هادشي تدي وتجيب الطريق. واسمو طرف من جهة، وهذه تعليقات أخرى. كاين بعض الناس مارقين يهربوا منها. منها la moto يطولوا به. وهي الطريق راهي فارغة، تسرحها من نشوف فيها منها من راهي كاع فارغة. Côte Rouge. بلدية المقرية، بلدية هنا تاع الدخان ولا زين زين تاع السنتية. Suspension هايلة، ال suspension هايلة. مليحة. Oui. هي سيتروان معروفة في ال suspension، هما اللي عندهم DS وعندهم 2 chevaux، هادي ناس فيها la suspension تعجب. هذيك ال dépôt STA. جيني. هذوك الشجر كانوا هنايا نحاوهم. ها؟ الشجر كانوا الشجر هذه la rue Tripoli كانت معمرة بالشجر هنا platanes. OK. نحاوهم. يعاودوا يرجعوهم بس ما رجعوا والو. ولا رجعوا ولا الشجر ما كاش. يعاودوا يجيبوا شجرة واحدة أخرى يبنوهم ويبسوهم ويغرسوهم. قيطون هذا CRCC. سعد فينو قبل ما نمشي. وكانوا قاعد يترازعوا هذو اللي ينقار هنايا ثاني كاع ما رايحين يروحوا كاع. علاه؟ الطريق هذا. علاش نزربو؟ شحال راهي الساعة؟ 8:30 راهي. ها؟ راهي 8:30. 8:37. عندي قرن مانيش. انت مو هاك جيت حوست هنايا. بوسات. كان بكري واحد. عندي ال plante تاعي يغرس ال noir مش عارف شنو. هذه الطريق هذه هي الناس كيشوفوا يقول لك الضيق كيفاش تعمل la circulation، mais هي ما jamais ما تبلوكا الطريق هذه. Parce que interdit واحد يقاري فيها. وين يقاري؟ ما يقدرش غير لا طاح en panne، غير لا طاح en panne. Mais لو كان كانت تاع double voie طريق عاديه يحبسوا فيها ويجينو. Stationnement من جهه. ما عندهم هنا des aires de stationnement، بصح هنا impossible واحد تلقاه يجيني. وين؟ ايه parce que ما كاش كيفاش. معقول. ما كاش كيفاش، donc toujours تمشي. هذه هو تاع باب الزوار هذه. نحوس على باب الزوار هذه. هادو الطرق هادو الناس تهدر برك، هادو الطرق هادو دوك نهار داروا ال plan نتاع بداو يخدموا في la voie، الناس داروا حاله كيف و Tripoli وكيف هي déjà كانت فيها ال circulation، كيفاش راح يعقب المترو في هذا الطريق ضيقه والضيق. هادي هذا ال plan راه مسيي في شحال من بلاد قبل ما يجيبوه باش يجيبوه للجزائر. شفت انا سياوه في كما تكون اسيا هذيك كاين واحد الطريق ثاني نص هكذايا. ايه وتروح قباله ما عندكش ما كاش double sens كاع. واسمع la rue Saint-Jean la rue بكري كانت église. Église ريبوها. Église. انا هذه à l'époque درت لهم article في شوف l'Horizon قيل نهار كانوا يخدموا يريبوا فيها. يعني normalement ils doivent garder l'architecture. L'église ماهيش في l'architecture، علاش نريب هنايا un patrimoine؟ C'est un patrimoine هذاك il faut sauvegarder، au contraire c'est un patrimoine, ça fait partie de notre histoire, on peut pas. قال معليش دير جامع ودير ما حبيت، بصح دير الهلال وخلي الاخر. هذا ما كان حكر ودير الهلال. Tu n'as pas démolir. حبيت تبني جامع اللهم بارك، بني في بلاصه واحده اخرى، جاتكم غير في بلاصه هذيك البلاصه. او كاين des églises اللي بقاو. اي كاين معليش، بصح كاين يرجعوهم. Par exemple كان هذا جامع الرحمه في Alger، c'est une ancienne église. وين؟ في الشمال، جاي في الشمال في la rue هذيك بوعكوير خليفه بو خلفه، كان واحد l'église تما كبيره imposante، حاجه grande église، رجعوها جامع بصح ما ريبوا والو. خليفه بو خلفه فوق رجعوها جامع كيما السينما افريكا اللي رحنا ليها هذيك الخطره، تشوفها église كبيره كبيره بصح ما ريبوهاش، ما يقدروش parce que هذيك ما يقدروش يريبوها كبيره. لو كان يريبوها يجيبوا les foudres تاع l'UNICEF و l'UNESCO. وال pape. ماشي ال pape تاع les sauvegardes du patrimoine. ال pape علاه ال pape في l'église في بلادهم هما ما راهمش راهم مغلوقين. هضروا على ال patrimoine، حماية تاع التراث. يضحكوا علينا يقول كذا الشعب هذا يعني يريبوا في هذه. ما عرف صح قالها بن خلدون ولا ما قالهاش. قال لك يبدو، قال لك بن خلدون قالها، قال لك يبدوا الحجاره تاع البناء الروماني تاع الرومان يبنوا به، يريبوا به يبنوا. ما عرف صح ولا هي كاينه منها شويه. كاين بناو بعض المساجد والاخر على انقاض تاع الرومان، استعملوا الحجاره تاع الرومان. بصح هي لازم نحافظوا على التراث، لازم نحافظ على التراث ما نريبوهش، بالعكس نثمنوه. رشيد هنا ولا ما ركب ولا ما ركبش؟ او ركب او هنا خليناه ليه كي ما هدرش. ماهيش عارف ما هدرش كاع، تقول انا شكيت عمك انت ماهوش انا وانا. Ça va. او يخمم. يا. يسمع التراث. او يسمع. تليفون batterie حبست كامل، ما حبش يطلع. لا.